طيب، النعت الصفة يقال له الصفة، كذلك المنعوت يقال له الموصوف كذلك. بعد ذلك عندنا البدل. ماذا؟ البدل. نحن نقرأه بالتفصيل إن شاء الله. البدل: الجار والمجرور. الجار والمجرور. بعد ذلك المضاف، first term of the construct، and المضاف إليه. هذه كلها نحن نستعمله في إعراب القرآن. فقط هذه الأسماء، بعد ذلك نحن نقرأ هذا بالتفصيل. عندنا المضاف والمضاف إليه. كيف يكون مضاف؟ المضاف إليه نحن نقرأه. بعد ذلك عندنا الضمير، pronoun، الضمير، اسم الإشارة، الاسم الموصول، صلة الموصول، الحال، الجملة الحالية، وفي الأخير عندنا الحصر. في الأخير ترون الحصر. نحن نقرأ هذا كله أين؟ في إعراب القرآن. one by one نحن نقرأ هذا في إعراب القرآن بالتفصيل. أولا نحن نرى ماذا؟ المبتدأ. ما هو المبتدأ؟ ما تعريف المبتدأ؟ طيب، المبتدأ هذا هو. أولا انظري هناك المبتدأ subject، الاسم الذي يخبر عنه في الجملة الاسمية. الكرة زرقاء. الكرة زرقاء. في هذه الجملة الكرة مبتدأ ابتدأت به الجملة، وزرقاء هذا خبر. ما هو الخبر؟ الجزء الذي يخبر عن المبتدأ ويكمل معناه. بدون الخبر لا نستطيع أن نكمل المعنى الجملة. إذا أنا أقول الكرة بعد ذلك لا أقول شيئا، فنحن لا نستطيع أن نكمل معنى الكرة. ماذا حدث بالكرة؟ كيف الكرة؟ طيب، فعندما أنا قلت زرقاء blue، فالجزء هذا الجزء هو الذي يخبر عن المبتدأ فيقال له الخبر. الجزء الثاني يقال له الخبر، والجزء الأول يقال له المبتدأ. هذا سهل جدا. المبتدأ والخبر. الجزء الأول في الجملة يقال له المبتدأ، والجزء الثاني في الجملة يقال له الخبر. وما هو المبتدأ؟ الاسم الذي يخبر عنه في الجملة الاسمية. يخبر عنه في الجملة الاسمية. وما هو الخبر؟ الجزء الذي يخبر عن المبتدأ ويكمل معناه. في هذه الجملة الكرة مبتدأ، وفي هذه الجملة زرقاء خبر. الآن نحن نرى الأمثلة من القرآن للمبتدأ والخبر. في هذه الجملة الحمد لله. أين المبتدأ في هذه الجملة؟ هذا الحمد مبتدأ، لله خبر. الجملة الثانية الرسول من الله. أين المبتدأ؟ هذا الكلمة الأولى proper noun المعرفة، هذا مبتدأ، من الله
هذا يكون خبر. الجملة الثالثة العمل لله، فهذا العمل مبتدأ and لله خبر. هذا المثال من القرآن. الحمد لله رب العالمين. عندما نحن نعرب سورة الفاتحة فنحن نقول ما إعراب الحمد؟ فأنت تقولين الحمد مبتدأ ولله خبر. الحمد مبتدأ لله خبر. بعد ذلك عندنا إيش؟ الجار والمجرور. الجار والمجرور. ما هو الجار والمجرور؟ هناك الكتاب على الطاولة. الكتاب على الطاولة. على هذا الجار، الطاولة هذا المجرور. أولا يأتي الجار، بعد ذلك يأتي المجرور. حروف الجر يقال له الجار. عندنا حروف الجر على، إلى، في، من، هذه كلها حروف الجر. واسم الذي يأتي بعد حرف جر يقال له المجرور. يقال له المجرور. نحن نرى الأمثلة من القرآن. نفس المثال، انظري هناك. إذا نحن نقول أولا قلنا الحمد لله رب العالمين. الحمد all praise to the Allah. الحمد مبتدأ لله خبر. بعد ذلك نرى هل هناك جار والمجرور كذلك؟ نعم، لي هذا جار والله هذا مجرور. لله هذا الجار والمجرور. كل ما يكون من اللون الأخضر هذا يكون الجار والمجرور. نحن نقول بسم الله. بسم الله في هذا بي حرف جر، يعني الجار اسمي مجرور. بي حرف جر، الجار اسمي مجرور. في هذه الجملة الحمد لله، لي حرف جر يعني جار، الله لفظ الجلالة مجرور. الرسول من الله في القرآن الآية كذلك رسول من الله. الرسول من الله هناك من الجار، الله مجرور. عندما نحن نعرب سورة الفاتحة فنحن نقول الحمد لله. الحمد مبتدأ لله خبر. هذا إعراب الأول. بعد ذلك نحن نقول لي حرف جر، الجار والله لفظ الجلالة مجرور. الله لفظ الجلالة المجرور. هناك قد قرأنا شيئين، أنا أراجع مرة أخرى. انظري. نحن قرأنا المبتدأ والخبر. ما هو المبتدأ؟ المبتدأ، ما هو المبتدأ؟ ما تعريف المبتدأ؟ الاسم الذي يخبر عنه في الجملة الاسمية، هذا يكون في البداية. وما هو الخبر؟ الجزء الذي يخبر عن المبتدأ ويكمل معناه. الجزء الثاني هو الخبر. نحن قرأنا المبتدأ والخبر. ومثاله من القرآن الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. عندما أنت تقرأين سورة الفاتحة في الصلاة فأنت تتفكرين عن إعراب الحمد لله. الحمد هذا مبتدأ، لله هذا خبر. هذا هو الإعراب الأول. بعد ذلك لما
نحن نقول لله ما إعراب هذا؟ فهناك شيئان. ماذا؟ لام الجار لي، والله لفظ الجلالة مجرور. لله هذه المجموعة من الجار والمجرور. الجار والمجرور هذا سهل جدا. بعد ذلك نحن ماذا نرى هناك؟ نفس الشيء. الرسول من الله، من هذه كلها باللون الأخضر، هذا يكون الجار، والله لفظ الجلالة مجرور. وكذلك هناك مثال من القرآن: بسم الله نحن نقرأ كل يوم قبل كل سورة الفاتحة في كل صلاة قبل كل سورة قبل قراءة القرآن بسم الله. ما إعراب بسم الله؟ ونحن نقول بي الجار، اسمي هذا مجرور، باسمي مجموعة من الجار والمجرور. طيب، بعد ذلك عندنا شيء. ما هو الشيء؟ هذا هو الشيء لابد من أن نفهمها جيدا. هذا يقال له البدل. ماذا؟ بدل. ما تعريف البدل؟ نرى ما تعريف البدل. اسم يحل محل الاسم السابق أو يوضحه أكثر. اسم يحل محل الاسم السابق، إما أن يحل replace we will replace، أو يوضحه أكثر، كما يكون في هذا المثال: جاء صديقي علي. جاء صديقي علي. صديقي ما هو البدل؟ علي هذا بدل. علي هذا بدل. فهذا علي، إما أن نجعل علي هنا جاء علي، فهذا نقول لا يختلف المعاني. إما أنه يوضحه، هذا جاء صديقي my friend علي. my friend، who is the friend؟ هو يوضحه identified it علي، يقال له البدل. ماذا يقال له؟ البدل. إما أن يحل محل الاسم السابق، إذا أنا أقول جاء علي فهذا كذلك معناه صحيح. أو إذا يوضحه أكثر، إذا أنا أقول جاء صديقي ومن هو الصديق فهذا علي، فهذا المعنى أيضا صحيح. طيب، نرى هناك مكتوب: جاء أخوك خالد. جاء أخوك خالد، فهناك خالد بدلا من الأخ. هناك خالد بدل من الأخ، لأن هذا اللفظ خالد يوضح هذا، يوضح الأخ. الأخ الذي جاء ما اسمه؟ اسمه خالد. نحن نرى المثال الثالث أو المثال الثاني: أريد الصراط. أريد الصراط. أي الصراط؟ صراط الصديقين. صراط الصديقين. المثال الثالث من القرآن: اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. ما معنى كيف؟ أي الصراط؟ أي الصراط؟ فهذا اللفظ صراط الذين بدل من صراط المستقيم. هذا اللفظ صراط الذين بدل من صراط المستقيم. لماذا بدل؟ لأن هذا اللفظ يوضح معنى الصراط المستقيم.
هذا يوضح معنى الصراط المستقيم. مفهوم؟ البدل: جاء أخوك خالد. خالد البدل من أخ. لماذا؟ لأنه يوضح ما قبله. هكذا أريد الصراط. أي الصراط؟ فوضاحة الصراط ماذا؟ صراط الصديقين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط المستقيم، أي الصراط يكون مستقيما؟ أي الصراط يكون مستقيما؟ فماذا يوضح هذا؟ صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. فهذا يكون البدل. نحن نعرب بعد تفهيم هذا كله. نحن نعرب سورة الفاتحة بالتفصيل. الآن فقط افهمي ما هو البدل، ما هو المبتدأ، ما هو الخبر، ما هو الجار، وما هو المجرور. أنت تعرفين المبتدأ، قد عرفت الخبر، قد عرفت الجار، قد عرفت المجرور، والآن قد عرفت البدل. إذا أنا أقول الحمد لله رب العالمين، فأنت تعرفين الحمد مبتدأ، لله خبر. والشيء الثاني ماذا عرفتي؟ لله لام حرف جر، والله لفظ الجلالة مجرور. بعد ذلك في هذا الحمد لله رب العالمين. طيب، الشيء الذي بعده ماذا؟ هناك عندنا المضاف والمضاف إليه. عندنا المضاف والمضاف إليه. هذا يكون المضاف إذا أنا أقول باب البيت، the door of the house. فباب البيت ما هو أول لفظ فيه؟ المضاف. فبعد ذلك البيت هذا مضاف إليه. باب البيت، باب هذا مضاف، والبيت هذا مضاف إليه. فالمضاف والمضاف إليه. The door of the house. House is مضاف إليه and the door is مضاف. And the door is مضاف. The first term and the second term. First term is called مضاف and the second term is called مضاف إليه. عندنا المثال من القرآن كذلك نرى. طيب، كل يوم في 5 صلوات نحن نقرأ قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. ففيه أين المضاف والمضاف إليه؟ نرى هناك رب. نحن نقول قل أعوذ برب الناس، أو إذا أنا نقول هناك رب الناس. رب هذا مضاف، الناس هذا مضاف إليه. رب مضاف والناس مضاف إليه. نحن نقول مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. يوم هذا مضاف، الدين هذا مضاف إليه. نحن نقول رب العالمين. رب هذا مضاف، والعالمين هذا مضاف إليه. The first term is the مضاف and the second one is مضاف إليه. طيب، الشيء عندنا النعت والمنعوت. النعت والمنعوت يقال له الصفة والموصوف. يقال له الصفة والموصوف. الصفة يعني adjective، النعت يعني adjective. ما عمل الصفة والموصوف؟
يعني إذا أنا أقول رأيت رجلا طويلا، طويلا tall. tall هذا كلمة تصف الاسم وتبين صفته. describes a noun. هذا يقال له الصفة. رأيت رجلا طويلا man. what is يقال له المنعوت، يعني الموصوف. هناك الصفة وهناك الموصوف. أنا أراجع مرة أخرى. هناك نحن نرى المثال من القرآن للصفة والموصوف، كما يكون هناك الصراط. كيف يكون الصراط؟ المستقيم. المستقيم هذا النعت، والصراط هذا المنعوت. الصراط المستقيم. الأجر العظيم. عظيم هذا نعت، الأجر هذا منعوت. العبد الصالح. الصالح هذا نعت، العبد هذا منعوت. عندما نحن نقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، بعد ذلك عندما نحن نصل الصراط المستقيم، والصراط والمستقيم هذا النعت والمنعوت. عندما نحن نعرب سورة الفاتحة فنحن نقول النعت والمنعوت. طيب، انتهى الوقت. في دقيقة واحدة أنا أراجع كل ما قرأنا حتى يسهل لكم الفهم والتفهيم. الشيء الأول عندنا ماذا؟ المبتدأ والخبر. المبتدأ والخبر. المبتدأ ماذا؟ الجزء الذي يخبر عنه في الجملة، والخبر ما يكون بعده ويكمل معناه. بعد ذلك عندما نحن نقول الحمد لله، الحمد مبتدأ، لله خبر. بعد ذلك قد قرأنا ماذا قرأنا؟ الجار والمجرور. الجار والمجرور فيه كل الحروف الجار يقال له الجار، وبعد الاسم الذي يكون بعد حرف جر يقال له المجرور، يأتي فيه الكسرة. فالجار والمجرور من القرآن كيف؟ الحمد لله، كل هذا من اللون الأخضر، هذا يكون الجار والمجرور. بعد ذلك قد قرأنا الشيء الثالث، قد قرأنا البدل. البدل ما يكون يحل محل الاسم السابق replace أو يوضحه أكثر identify. جاء صديقي علي. إما نحن نرى المثال من القرآن. ما هو المثال من القرآن؟ هذا اهدنا الصراط المستقيم. الصراط المستقيم، كيف الصراط؟ صراط الذين. هذا هو بدل. هذا الصراط بدل من هذا الصراط. بعد ذلك عندنا نحن قد قرأنا ماذا؟ المضاف والمضاف إليه. المضاف والمضاف إليه ماذا؟ The door of the house. The door باب is مضاف، of the house البيت هذا مضاف إليه. إذا نحن نرى المثال النموذج من القرآن، فرب الناس كما نحن نقول برب الناس، قل أعوذ برب الناس. نحن نقرأ يوم الدين مالك يوم الدين. نحن نقول رب العالمين. فهذا كله مضاف والمضاف إليه. في الأخير نحن قرأنا النعت والمنعوت يقال له الصفة والموصوف كذلك. الصفة والموصوف: رأيت رجلا طويلا tall man. طويل tall هذا الصفة يقال له النعت. رجلا طويلا man modified noun هذا منعوت يعني موصوف. هذا ما هو الصفة؟ كلمة تصف الاسم وتبين صفته. تبين
صفته. المثال من القرآن: نحن نرى الصراط المستقيم. الصراط المستقيم، مستقيم هذا الصفة، والصراط هناك موصوف. يقال للمستقيم النعت، والصراط هناك المنعوت. طيب هناك